السلام عليكم. كيفاش نبلو التنبيله ديال الجلابه لتحت؟ هانتوما البنات كتشدوا العبار ديال الجلابه، الطوله ديالها، وكتنبلوها بليباري هكا بليباري. هانتوما كدولوا ملي كتعبروا الطوله كتشدوها كامله بليباري من هنايا، بليباري كتشبروها. هانتوما هذا ملي كتشدوها كامله بها كتشدوا العبار ديالكم كتنبلوها، هانتوما كامله بليباري. وعاد كتبداو ديروا مثلا الا كانت كتغلبكم ديروا تنشبوها بالخيط، تنشبوها. هانتوما البنات نشبوها كامله بالخيط، شفتيو؟ نشبوها بالخيط. والصدر دائما زيدوا فيه شويه، يكون زايد شويه على الجنابات، حيت الصدر كيكون شويه مهزوز. الصدر كنهبطوه واحد شويه، هذا الصدر. صافي البنات، داك الساعه ان شاء الله كتنبلوها، شفتيو؟ كتنبلوها هانتوما التنبيله، كديروا التنبيله ديالكم صافي، كتمشيو معاها وكتعبروا العبار ديالكم ديال الجلابه، شفتيو البنات؟ هانتوما كتنبلوا الجلابه ديالكم، كتشبروا غير شويه من تحت، كتمشيو معاها كامله. هانتوما البنات شفتيو؟ هي التنبيله ديالنا، كتنبلو صافي كذا، كتبعوها، كتبعوا هذا ديالكم العبار ديالكم. شفتي التنبيله كيفاش كتجي؟ ملي كتساليو كتحيدوا لي باري ديالكم، شفتي؟ كتساليو كتحيدوا لي باري، وعاد كتحيدوا داك الخيط اللي نشبتو به، كتحيدوه وكتستمروا هكذا صافي. والعبار ديالكم ضروري كتعبروا الجلابه شحال فيها، ما ديوش على كاين اللي كيخلي 8 سنتيم، كاين اللي كيخلي 6 سنتيم، كاين اللي كيخلي 10 في اورلي، في الاورلي ديال الجلابه، في العفطه كله وشنو كيقول لها، فهمتيني؟ انت غتعبري على السيده شحال عندها في الطول، السيده شحال عندها في الطول غتعبري لها. ها بحال دابا مثلا غتجي حتى الوسط هادي من كتف لتحت غتعبري من هنا،